اننا غننتقلوا من واحد البلد اللي كان كيستورد الحاجيات الطاقية ديالو 100% الى بلد اللي كيجاوب على الحاجيات ديالو وكيصدر الحاجيات ديالو نحو اوروبا. اليوم مثلا حنا عندنا، باش المغاربة يعرفوا اش كندويو على المقابل ديال 1.64 مليون برميل من النفط بشكل يومي. عندنا القدرة ديال الانتاج 1.64 مليون برميل من النفط يوميا، ما يعادل من الطاقة الشمسية والطاقة الريحيه. ملي كنديروها الان، ملي كنديروها على المستوى ديال ال classement au niveau international، كنلقاو حنا ما بين نيجيريا وما بين فنزويلا. ملي كنسمعوا شنو هي نيجيريا وشنو هي فنزويلا. ديروا abonner.